ليه ما عم تقلي انه اشتقت لي؟ قد إيه صار لك ما شفتني؟ ليه عم تطلع وإسا ما اجى الزلمة؟ إسا كتير وقت. خنقتيلي عقلي. ليه؟ خنقتيني. ليه يا خيي؟ ما نحن اخوة بنحب بعض. طيب ما معقول تلحقي من هون، انا شو اعمل له لله؟ خيي ما اشتقت لك؟ تعال تعال نكون مثل الاخوة. ليه عم تهرب مني؟ عم شوف هون في كاميرات، اذا بدي الزقك كف.